يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا توبة نصوحا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نور
يسعى بين أيديهم وبأيمانهم نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم نورهم يسعى بين أيديهم نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا سيد جعفر الله يرحمه. يلا طب لنا بعد لا لا نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم نورهم يسعى
يسعى بين أيديهم وبأيمانهم نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. بس دمعة هاي بس دمعة بعد الدعاء بس دمعة عوزة. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا يقولون ربنا يقولون ربنا أتمم لنا نورنا يقولون ربنا أتمم لنا نورنا يقولون ربنا
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا